ايه يا بت ده يا بت، ايه يا بت اللي انت عاملاه ده والانتخه دي؟ انت عشان قاعده لوحدك تعملي كده؟ اهو جالك من لا يرحم حسين، اهو جه بسرعه بقى يا قامت. بص التكنولوجيا بقى بتساعد، هي مطمنه. اه انا الدنيا متبهدله والدنيا متكركبه، بس انا عندي تكنولوجيا تساعدني ان انا اخلص كل حاجه. هو لسه على السلم، كل ده تيكي كده هيخلص على طول. طبعا الفيديوهات دي بتبقى ماركتينج او بتبقى دعاية للادوات المنزلية اللي احنا شايفينها دي، لكل حاجة. ان كل حاجة بالنسبة لهم ليها حاجة، هم بصراحة كل حاجة عندهم ليها حاجة يقدروا يستخدموها. فواحة حبيت بتعلن عن كل حاجة، يعني شركة مثلا بتكون متفقة معاهم، هم بيبقوا بلوجرز او بيبقوا ناس ليهم صفحات او انفلونسر ومؤثرين، فبيطلبوا منهم ان هم يعملوا دعاية للأجهزة دي. طبعا تكنولوجيا حلوة قوي، الحاجات دي لما بتبقى موجودة في البيت طبعا بتسهل كتير جدا جدا جدا. واكيد كلنا لو عندنا التكنولوجيا الجميل ده، حتى الموبايل عاملين له مكان في الحمام يا جماعة، هنقول ايه؟ بص كل حاجة ليها حاجة. فطبعا بيبقوا متفقين معاهم، بيبقى طبعا سيناريو وبيمثلوه علشان يجذبوا اكتر عدد من الناس يتفرجوا على الفيديو ويبتدوا يهتموا بالمنتجات دي، ويبقى طبعا في عرض وطلب على السلع دي. طبعا هو حلو جدا، مسهلين كل حاجة، مفيش حاجة ملهاش حاجة. وبيتهيألي كلنا لو عندنا الحاجات دي، أنا أكتر حاجة عجباني الحاجة المعقمة للخضروات دي، يعني هتجنن عليها. بس زي ما قلت طبعا إن معظم الحاجات دي موجودة وبتتباع عندنا على الإنترنت وعلى مواقع كتير جدا، بس معظم المواقع دي مش معانا مقاطعة. فطبعا أنا مش هقدر أقول أسامي، بس برضو مش عارفة هل فعلا في أماكن بتبيع المنتجات دي وتكون معانا وتكون حاجة نقدر نجيب منها. طبعا بقى الأسعار بتختلف والفيديوهات دي بتوصل لنا. يعني شوفوا احنا كعرب بتعجبنا الأفكار، بتعجبنا الأدوات بتوصل لنا، وفي ناس بتعملها، يعني بتبقى تقليد وما بتبقاش، بس ما بتبقاش بنفس الجودة أو بنفس الماتيريال اللي او بتدينا نفس الهدف منها. بصوا يا جماعه اللي حطت ايه، حطت زي بوتاجاز كده، مش بوتاجاز، زي سخان بيخلي الاكل يفضل طلع اهو. واسل حسين، اهلا يا استاذ حسين، حطت الشوز بقى بتاعه كل ده، وهو كان عمل ده كله وهو طالع على السلم. فبصراحه بيعجبني الماركتينج بتاعهم جدا، وان هم يسوقوا لده كله، وده بيوصل لنا. انا عايزه اقول لكم انا بحس ان اصلا الفيديوهات دي بتتعمل عشاننا، علشان احنا اللي نبتدي نشتري ونشوف الحاجات دي وتوصل لنا. فالميديا هي اسرع حاجه ممكن توصل اي حاجه لينا ولاي حد في العالم، ويبتدي التسويق ويكون تسويق فعلي. فبصراحه هم حاجات يعني في منتهى الجمال. مسهلين الدنيا للست بقى اللي بتشتغل، الست اللي عندها بيبي لسه مولود، الست اللي عندها مشاكل مثلا صحيه او حاجه. بس مش بنبصي حتى التانية اهو، ليه كده يا روحي ليه؟ اهو جيت تاني بقى قبل ما يخش البيت هتكون لمت كل حاجه. صراحة حلوين جدا. بيفتحوا النفس كده، اما بشوفهم كده بتشجع، انا بتشجع والله العظيم يا جماعة. وحتى فرشة التواليت بيعملوها بشكل معين، ان ممكن الطفل لما يخش الحمام ينظف مكان الحمام بعد كده، لانه شكلها زي اللعبة بطة فرخة ففعلا بتساعد كتير جدا. فبصراحة دماغهم حلوة جدا، دماغ شغالة.